السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد العزيز من قناة عبد العزيز الزنكي. مثل ما تدرون احنا قلنا دائما يعني راح نتكلم عن الطيور وراح نكمل الطيور اللي قلناها. احنا يطاف يعني نكمل على شنو؟ على الأمازون، واليوم هم على الأمازون. فنبدأ. ايش فيني كذي؟ صحة الطائر. كما ذكرنا فإن الطعام المقدم للطائر يجب أن يكون صحي بالكامل. صحي يعني من الفواكه ومن الخضروات، يعني هذول الشيئين. فهذا النوع معرض للسمنة، معرض للسمنة، يخليه سمين. ما أدري إذا وايد يمكن هكذا. مرات أتوقع الفواكه ترى ما تضر، الكاكاو والحلاوة هذه اللي تذبح الطير، ما فيها بداية على طول بشكل كبير. وأيضا الإصابة بعدد من الأمراض، إن تصيبها أمراض. بس من الفواكه والخضروات أتوقع إلا إذا في حساسية أو في مرض من شيء يمكن مش أمراض، صح. والتي قد تسبب لها فقدان الشهية. فقدان الشهية إنه ما يحس إنه يبغى، مو مشتهي، مو يحس يعني كله شبعان، كله ما يبي ياكل. هذا يسمونه فقدان الشهية، إنه شيء شبعان أو ما وده ياكل، مو مشتهي. وبعض الحالات تنتهي بالموت، خلاص ياخذ عمر الطير ويموت، أو يعني خلاص بس يموت. لهذا دائما يجب الحرص على تقديم الغذاء الصحي من الفواكه والخضروات، هذه الأشياء الغذاء الصحيين لها. ولا حرج في سؤال مختص في تغذية للطيور. طبيب بيطري أو دكاترة اللي مختصين بالحيوانات هم اللي راح يحلوا لك. للحصول على المعلومات التي تؤمن للطائر حياة صحية، تقول لك شنو اللي تقدر تعطيه وشنو ما تقدر تعطيه عشان تحافظ على صحته، عشان ما يموت عليك أو ما يموت عندك بسرعة. كما يجب الحرص على زيارة طبيب بيطري كل فترة شي توديه عند طبيب بيطري لفحص البقاء على الأقل مرة في السنة، والحصول على رقم هاتف طبيب مختص، يعني انك تسجل ارقام طبيب بيطري حق لطيور الحيوانات متخصص يمكنه الاتصال به في حالة ملاحظة تصرف او اعراض تظهر على الطائر. اعراض تعبان ما له خلق وايد يتحرك ويطير، هني تقدر تتصل على العيادة. بس يعني إذا تحس إن الطير مريض، في وايد أرقام عيادات تقدر تشيك جوجل وتلقى، تقدر تتصل تقول ترى والله طيري في كذي، طيري مو مشتهي ياكل، طيري يعني أي حالة تشوف فيها طير تقدر تنتظر، تدور بجوجل تلقى وايد. بس لا تنسون اللايك، تشتركون في القناة إذا عجبكم محتوى القناة. وترى عندكم أشياء وايد قوية، وايد قوية، بس انتوا ترى أدري وايد بعيدة، بس أشياء حيل قوية. تشتركون في القناة وتفعلون جرس التنبيهات عشان أي إشعار جديد أو أي فيديو جديد يوصلكم إن أنا نزلت فيديو. بس مع السلامة.